الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانية فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كما هديتنا إلى الإسلام اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن وأعنتنا ووفقتنا على ختم القرآن اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك وعظيم سلطانك وعظيم سلطانك وصلاة الله وسلامه على نبيه وحبيبه محمد الذي بعثه إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك وبنو إمائك نواسينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك
أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائكنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء اللهم اجعل القرآن لأسقامنا دواء اللهم اجعل القرآن لأسقامنا دواء وشفيعا لنا في جنتك اللهم اجعله شفيعا لنا في جنتك اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا اللهم ذكرنا منه ما نسينا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعله لنا حجة يا رب العالمين إلهنا وخالقنا ومالكنا قد حضرنا ختم كتابك اللهم قد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك فلا تطردنا عن جنابك اللهم لا تطردنا عن جنابك فإن طردتنا فلا حول لنا ولا قوة إلا بك اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك اللهم انقلنا بالقرآن العظيم إلى الضلالة من الضلالة إلى الهداية ومن النار إلى الجنة ومن الضلالة إلى الهداية من النار إلى الجنة من الضلالة إلى الهداية ومن النار إلى الجنة اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويزيع حدوده اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت اللهم عافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت اللهم بارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك
ومن طاعتك ما تبلغنا به الجنة ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم انصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل في مصيبتنا في دنيانا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ودنيانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم ونسألك اللهم الفوز بالجنة والنجاة من النار نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المنافقين فانصرنا على القوم المجرمين ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا واغفر لنا ربنا إنك غفور رحيم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشفنا واشف من أوصانا بالدعاء اللهم عافنا في أبداننا وفي أسماعنا وفي أبصارنا اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك
نبيك بالرسالة وهم ماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونكهم من الخطايا كما ينكى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وزوجا خيرا من زوجهم. اللهم أدخلهم الجنة، اللهم أدخلهم الجنة، اللهم أدخلهم جنة الفردوس. اللهم أنت ربنا، اللهم أنت ربنا وأنت خلقتنا ونحن عبادك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، ونعوذ بك من شر ما صنعنا، ونبوء لك بنعمتك علينا، ونبوء لك بذنوبنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم لا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا، فاغفر لنا وارحمنا مغفرة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، والعفاف والغنى، والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين، توفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وألحقنا مع الأبرار. اللهم ألحقنا مع الأبرار. اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، وحب عمل يقربنا إلى حبك، وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم صل على نبينا محمد، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر والحشر، وقنا عذاب الميزان، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم
تقبل عبادتنا في هذه الليلة المباركة. اللهم تقبل عبادتنا ودعاءنا في هذه الليلة المباركة. اللهم ارحم على أهوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية. اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين. اللهم اجعلنا عند ختم القرآن من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. اللهم لك الحمد على كل حال. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس. سبحان الملك القدوس.